هذا حاجه ملاحظه. يعني انتم كطلاب لازم يعني باقي لكم سنه بالسلامه وتصيرون فارماسيست. الاكسيبينس بس هو اللي فيه. طبعا الاكسيبينس شو تاثر، شو تعرفون شو الاكسيبينس؟ المواد المضافه غير الماده الفعاله. زين ليش اضيف ماده يعني؟ ليش اضيف الاكسيبينس؟ لماذا؟ يعني حسب ممكن حسب preservative flavor أو preservative. Can you raise your hand top please? Yes. كpreservative coloring agent صوتك عالي شو اسمك انت؟ مصطفى يعني. كمان تحاول preservative مصطفى صوتك ما تبعصي. preservative ايه coloring agent coloring agent. انا سمعت كلرينج قبلها ما سمعت هاي كلرينج ايجنت. يعني ما ممكن انا هاي الماده الفعاله شكل لا تاخذها بالنقاش وقبلها. No. We need the technology that we have to deliver the drugs. يعني انا اخلي الحبايه اللي الكبسوله اللي الاوينتمنت لكن على شنو العلم والهوسه اللي احنا نريدها. اوكي؟ So some excipients change what؟ يعني مو شيء انا شيء يهمني هسه من هذا الدرس مالتي، يغير لي الأونست اوف اكشن، الماكسيمم ابزوربشن، التي ماكس، والجزء الاريا اند كيرف. هسه اعطيك اكزامبل علي كشخص، انا يوميا اخذ حبايه ثايروكسين، اخذ 112 ملي جرام، ثبت لي الطبيب قال لي مسار this is suitable to your body surface area، يعني 125 كان قلبي مو سريع يقول لي مش قلبك حيل فلازم نقص الدوز، بس شعت 125 ثبتت لي تي اس اتش. انا تحكي لك ما تحكي قصه حياتي، تحكي قضيه طبيه. سي جروب سي انت خاتونه؟ جروب سي؟ طبعا لا سي بروتين. زين اخذت مال شركه ميرك، اعطتني اياه الصيدلانيه، ما كنت بصيدليتي خارج المكان محتاجته، شفت موديفايد اكسيبينس يعني صار عندي دك اليرت، قلت يلا خل ابقى على الجرعه نفسها، بس وراها ما حسيت غير انه انا كلش نيرفس، يعني هسه ما اعرف انا هاتي هسه العصبيه شيء هذا كله مال شيء عندي palpitation يعني فالشيء كله اوفر يصير عندي. تحسين بحراره. many things. So I checked my TSH and I found it يعني تغير الليفل مالتي. يعني modified excipients مغيرين شيء بحيث زايد عندي الثايروكسين. So you need to consider this very well. أنا أعطيتك هذا الإكزامبل عليه حتى جيت بالضبط تتذكره. الموديفايد اكسيبينس غيرت لي تي ماكس، غيرت لي شقد اكو افيلبل دواء بجسمي، هاني عن نفسي ضعفت. شوف انه عندي ثايروكسين، لما انا ثايروكسين هوايه وما حاسه على روحي، ليش؟ كله من الدول موديفايد. طبعا هو قلت لهم الشركه منبه الصيدلي والمفروض البيشنت. عليكم السلام ورحمه، يا اهلا وسهلا. شباب طبوا كوايت، انا ايش ما كان سلم بس طبوني كوايت. فاذا انت كصيدلاني تنبه المريض this drug is modified excipients، خاصه انا احكي على شنو؟ ليش يخوف؟ ليش؟ يعني ليش ما كتبها مثلا على البروفين؟ ليش ما كتبها على الباراسيتامول؟ الثايروكسين يأثر على الميتابوليزم. نعم. أنا صوتي شيء عالي، ليش ما بسمعش؟ علي. يجوز اكو قسم واحد 25 يجوز ياخذ 50 بس 100. ليش الطهاي الملاحظه؟ ليش شباب؟ ها؟ بس رفعي انت حتى شو؟ يس بس this is not. انتظر كلمه واحده. كلمه. دكتوره شنو السؤال؟ one word. والله عيد. ليش نبهني او الشركه هاي موديفايد اكسيبينس؟ بحسن بيها باعتبار. ها؟ يعني واحد كان متعود على شيء وغير على شيء يعني ممكن الميتابوليزم ماله يتغير. اكيد طبعا اكيد، ولا بقى بلاصه الدنيا عندي صد عصبيه انت تعرف يا ابو مصدق. اي ليش؟ سي جروب سي اثر على ابزوربشن؟ اكيد. اقول لك عن تي صار عندي كلش عالي بحيث التي نزل. ممكن اكو مواد ثانيه هم اثرت على لا ليش الثاني او الشركه ملاحظه؟ عشان ما يعمل فكروا بدك سي اذا مزحنا عليك سد الباب او شباب. ها انت قاعد تحكي وياي ولا وياي؟ لا وياي تحكي مو سد الباب. تحكي وياي. ليش؟ شباب الثايروكسين ياخذ شنو؟
hypothyroidism. hyperthyroidism. والhyperthyroidism is it chronic or acute case؟ chronic. chronic. يخاف عليه لأن هذا ما يقدر. هذا ما دام هو عايش يبلع حباية. فلذلك يخاف عليه. الإيبوبروفين أنت تاخذها عندك حاجة مو؟ So you need to consider this drug for chronic use and this is for acute. ماكو واحد يبلع بروفين يوميا. ماكو يقول له تاخذه وتقطع عنه. بس هذا ما يقطع. لأن حيسوي البلد ليفل معين تمام؟ بس فهمنا ليه شباب؟ hopefully. هسه حنكمل احنا هاي الفيزيولوجيكال فاكتور ريليتد تو دراج ابزوربشن هاي ما حاحكيها لان احنا حاحكيها حاحكي عن روت اوف دراج ادمنستريشن يعني حيدخلني المدخل لهذه المحاضره. Drugs may be given by parenteral, inhalation, transdermal, or percutaneous يعني intranasal route for systemic absorption. Each route of drug administration has certain advantage and disadvantage. حكينا عن inhalation, حكينا عن intranasal, etc. The systemic availability and onset of a drug action are affected by blood flow to the administration site. من حكينا عن cardiac output تتذكرون من يتأثر بالcongestive heart failure إذا جدا يروح للسايت of absorption هو كل شيء يأثر على جدا drug absorbed. So the physical chemical characteristic of the drug and the drug product and by any pathophysiological condition of the absorption site. بالمناسبة أنا المحاضرة رفعت لكم إياها البارحة على الموقع دوكيمنت الكلي والتصميم. So many drugs are not administered orally because of a drug instability in the GIT or drug degradation by the digestive enzyme in the intestine. إذا هو يتكسر يعني إذا هو الروت ليس صالح الأورال. So for example, human growth hormone somatropin are administered intramuscularly. Insulin is administered subcutaneously or intramuscularly because of the إذا CE مو C لا كل الكلام. Because of the potential degradation of this drug in the stomach or intestine. واضح الكلام؟ أعطاك example insulin, growth hormone وغيرها. Drug absorption after subcutaneous injection is slower than intravenous. subcutaneous ما ممكن عادة في ناس قبل. طبعا هو مو قبل بس أنا ما ححكي هاي. خلينا نصل بالماجستير والدكتوراه أحكيها. بس هنتخيل الانترافينوس هو حيصير بالسيستميك سيركوليشن. ماكو شيء يقل. at this level. تمام؟ Pathophysiological conditions such as burn will increase the permeability of the drug across the skin compared with normal intact skin. يعني إذا عندك السكن بمشكلة فطبعا حتكون more permeable. اللايرز مو طبيعية. مثلا ماشيين من عندك فتاخذ الدرج أسرع. When a drug is administered by extravascular route of administration, يعني في الأورال والتوبيكال والإنترانيزال والإنهاليشن والريكتال, the drug must first be absorbed into systemic circulation and then diffuse or be transported to the site of action before eliciting biologic and thoracic activity. هسه ايش قال هو؟ الجملة مهمة إنه حيصير absorption. then يخرج يوديه وين؟ للسايت اوف اكشن. قبل ما يعطيني شنو هو؟ الاكشن. يعني أنا انتظر يوصل للدراج ينزل السبتشرز يلا يعطيني الاكشن. زين. The general principle and kinetics of absorption from these extravascular sites follow the same principle as oral dosing, although the physiology of the site of administration differs. يعني اللي يصير على الجي اي تي يصير على كل الاورجنز. يعني هسه احنا ما نقدر نفرق بين البرميابيلتي والبريفيوجن، هسه نحكيها مثل شويه، لكن نقدر نفرقها. اللي يصير على الانتستين والستوما يصير على الليفر، يصير على الكدني، يصير على شنو بعد؟ على الهوايه، الا اذا الدواء يختلف في سايت معين. بما معنى اذا هو كان برميابيلتي ليميتد يعني هو يريد كارير حتى ينتقل، شوفوا كلها كارير. حتى ينتقل الى الاورجان او اكو اختلاف في تشو معين وكل ارجع اقول كل دواء الى قصته ما ممكن تيجي تحكي الادويه كلها نفسها لان كل دواء الكلينيكال ستراكشر مالته شيء اللوكتي مالته شكل
البالانس بين هيدروفيليك and ليبوفيليك شيء، فهذا كل واحد حيحكم حكم معين. زين. نيجي نحكي هسه وصلنا احنا ايش قلنا؟ انه هو يحتاج الدم حتى ينقل الى السايت اوف اكشن، ورا السايت اوف اكشن حتى يعطيني شنو؟ الاكشن. اذا وصلنا وين؟ من الخليه. وممكن نخليها هاي مالت التستوستيرون، بس خلينا نقول الخليه اللي بيها يدخل بيها حتى يعطيني الاكشن. nature of cell membrane. بس نيجي نحكي عن الخليه، اذا اكو cell membrane. I'm trying to see your faces. Many drugs, مثلا خلية, administered by extravascular route or intended for local effect. Other drugs are designed to be absorbed from the site of administration into the systemic circulation. هسه ما عندي مشكلة حتى cross systemic drug absorption. The drug must cross cellular membrane. لازم يعبر الخلية حتى يعطيني الأكشن. وين الأكشن موجود؟ داخل الخلية. So after all administration, drug molecule must cross the intestinal epithelium by going either through or between the epithelial cells to reach the systemic circulation. يا اما between cells يدخل أو خلال الخلية. زين. The permeability of a drug at the absorption site into systemic circulation is intimately related to the molecular structure of the drug and to the physical and biochemical properties of the cell membrane. إذا دخول الدواء إلى علاقة بالسيل ممبرين وعلاقة بالدول. هن هذول الاثنين هسه من اللي عندي يلعب بالساحة؟ الدول والخلية. طبيعة الخلية والدول شنو؟ So once in the plasma, the drug may have to cross biological membrane to reach the site of action. Therefore, biological membrane potentially pose a significant barrier to drug delivery. إذا يعتبر أول barrier هو هاي الخلية cell. Transcellular, سيجي على transcellular absorption is the process of drug movement across a cell. لازم يعبر من خلال الخلية. So some polar molecule may not be able to traverse the cell membrane, but instead go through gaps or tight junction between cells. A process known as paracellular. إذا عندي transcellular والparacellular. الترانسسيلولر بيعبر من خلال الخلية، الباراسيلولر بيعبر ما بين السيلز، الجابس اللي بين. دكتورة الترانسسيلولر لازم نقول لايبوفيليك والباراسيلولر حنحكي تتذكرون حكيناها بالمحاضرة، ايش اسمها تبني؟ عبد الملك. عبد الملك، احنا حكينا قلنا تتذكرون اكو لازم بالانس بين اللايبوفيليك بروبرتي والهيدروفيليك، يعني فيري فيري لايبوفيليك هيلزق بالسم. شو يسوي ملوش قانون موديفيكيشن، يعني هو حيصير بيه موديفيكيشن. So some drug probably absorption by mixed mechanism involving one or more processes. أكو أدوية تقدر تنتقل بتو process. زين. هذا هو الشكل يمثل الترانسسيلولر من خلال الخلية والباراسيلولر between cells. Membranes are major structure in cells surrounding the entire cell. بيعرف الممبرين. And acting as a boundary between the cell and the intestinal fluid. يعني هذا اللي هو ما بين intestinal fluid والخلية الجسم. هو كحد ممكن. In addition, membranes enclose most of the cell organelles mitochondria, النيوكليوس. هذا تعريف لشكل الخلية أو الممبرين. So functionally, cell membranes are زي مو شلون حيعبر هو semi-permeable. Partition that act as selective barrier to the passage of molecules. يعني يشتغل على بعض الموليكولز من ضمنها يشون water. Some selected small molecules and lipid soluble molecules pass through such membranes. إن the small molecule الليبيد تعبر من هذا semi-permeable membrane. Whereas highly charged molecules and large molecules such as the protein and protein-bound drugs do not. اللي هي charged واللي كلش تكون large not able to cross. زين. So this lipid barrier theory هسه حنحكي حيبدي يحكي لك theories.
اللي على اساسها يفسرون دخول الدواء الى الخليه. حيحكي على شنو هي؟ يا هي هاي lipid bilayer، يعني هاي السيلز عباره عن 2 layers of lipids. Explain the observation that lipid soluble drugs tend to penetrate cell membrane more easily than polar molecule. هاي الثيوري تضمن لي انه الليبيد موليكيول تدخل بسهوله، لان هو شنو هو ليبيد النيتشر. ليش؟ ليش؟ لا ديزولاي، يعني الليبيد يحب يروح بالليبيد والعكس صحيح. So however, the bilayer cell membrane structure does not account for the diffusion of water. Small molecules, small molecular weight molecules such as urea and circuit charge ion. إذا هاي الثيوري تقولي ما تدخل المي، لأن المي ووتر يعني أكويس ما حيدخل. إذا هاي الثيوري مع الليبيد bilayer مش something. العلماء بحوشوا وراح يشوفون another theory. نيجي على شنو الثيوري الثاني؟ هي فلويد موزايك موديل. يعني إذا المي وين بده يكبر؟ إذا هو كله ليبيد بايلر المي وين بده يكبر؟ So explain the هذا الفلويد شو تفسر لي transcellular diffusion of polar molecule. يعني أنا ممكن كان أفسر المي يعبر ما بين الخلايا، ممكن. بس هذا شو تفسر لي الفلويد؟ لا، من خلال الخلايا تعبر البولر موليكيول، الهيدروفيليك موليكيول، لأن شافوا شيء، شافوا. According to this model، هذا الموديل اللي هو الفلويد موزايك موديل. The cell membrane consists of globular protein embedded in dynamic fluid. بالليبيد بايلر ماتريكس، شافوا في البروتينات موجودة بهاي السيل ممبرين. هاي البروتينز شو راح تسوي؟ Provide a pathway for the selective transfer of certain polar molecules and charge ion through the lipid barrier. إذن خلتني هاي الثيوري إنه أقدر بعض الموليكيولز تعبر وتشارج تعبر من خلال السيل ممبرين عن طريق شنو هي؟ هاي البروتينز. إذا هي عبارة عن channels with two types of pores of about 10 نانومتر 75 نانومتر. إذا ممكن تدخل حسب السايز وهي semi permeable، يعني ما تعبر أي شيء. Were inferred to be present in membrane based on capillary membrane transport studies. حسب capillary كان capillary وراح تدخل لي الموليكيول specific molecular weight. So these small pores provide a channel through which water, ions, and dissolved solids such as urea may move across the membrane. Then water molecule, urea, some charged molecule, with specific molecular weight تقدر تعبر transcellularly to the cell، تمام؟ مو paracellularly transcellularly. هذا الشكل اللي هو هذا الليبيد بايلر، هذا لاير وهذا لاير ليبيد، وهاي البروتينز أو هذه تدخل لي الوتر سوليبل موليكيول عن طريق الخلية مو باراسيلولار ترانسيلولار. اوكي؟ سو هاي الثيوري الثانية صارت خلينا نقول مور ريزونبل، لأن تسوي لي يقول لك اكو يدخل خلال الليبيد ميمبرين اكو ووتر موليكيول تدخل مو باراسيلولار ترانسيلولار. إذا الثيوري الثانية أشمل من الليبيد بايلر. So we have to know two theories, lipid bilayer والثاني شنو هي؟ الفلويد موزايك موديل. Theoretically, a lab of liquid may pass through the cell or go around it. If a drug has low molecular weight and is lipophilic, the lipid cell membrane is not barrier to drug diffusion and absorption. هاي قطعها ولاحظها ما فيها مشكلة. بس حكيت وين؟ شو حكيت؟ باسف، مو عرف الباسف. وممكن شنو حيسوي الاكتف. Passive diffusion is a process by which molecules spontaneously diffuse from a region of high concentration to a region of low concentration. هاي ثابتة مثل 1 زائد 1 يساوي 2. زين. This process is passive because no external energy is expended.
drug molecule move forward and back across a membrane. If the two sides have the same drug concentration, forward moving drug molecules are balanced by molecule moving back, resulting no net transfer of the drug. يعني إذا هذا الكونسنتريشن يشبه هذا الكونسنتريشن هيصير move of this transfer. إذا يعني كل ما احنا قلنا من هاي كونسنتريشن كذا لو كونسنتريشن هذا بس إذا صار بالانس ليش صار بالانس؟ ظل يعبر لحد ما اتوقع يصير بالانس طبعا لما بدا ينتقل فصار يقل حبايب بدا يقل شويه شويه فيصير عندك كأنه النت ترانسفير اللي يتوقع عندك. زين. When one side is higher in drug concentration at any given time, the number of forward moving drug molecules will be higher than the number of backward moving molecules. The net result will be transfer molecule to the alternate side as indicated in the figure by the big arrow. هذا يعطيني direction of transfer بنسميه flux. هذا الفلكس. So the rate of transfer is called flux and is represented by a vector to show its direction in space. كأنه هذا هو الدايركشن لأن هو النت transfer forward. The tendency of molecule to move in all directions is natural because molecules possess kinetic energy and constantly collide with one another in space. يعني يعتبر ان المولكيول ممكن تنتقل الى اكثر من جهه. بس هو حيحكي لك فقط كانه من جهه ثانيه الى هالجهه الثانيه. ممكن المولكيول تروح هيك تجي هيك ممكن. بس حيحكي لك كانه transfer just in this direction. ما يشرح من اقول لك الباسيف ديفيوجن، مين يشرح الباسيف ديفيوجن؟ فيكس لو. يعني بدون ما تفكر اقول لك شو هي عفوا نعم مثلا اذا اقول لك شنو الايكويشن اللي تمثل لك الديسوليوشن بدون ما تفكر نويز ريتمي ايكويشن بدون ما تفكر هي نويز ريتمي ايكويشن. من اقول لك يا ايكويشن تمثل لي الباسيف ديفيوجن تقول لي فيكس لو. يعني فيكس لو several other factors can be seen to influence the rate of passive diffusion of the drug. For example, the degree of lipid solubility of the drug influence the rate of the drug absorption. قد ما هي lipid soluble is better بس إلى حد معين طبعا. البارتيشن coefficient هو represent the lipid water partitioning of the drug across the hypothetical membrane in the mucosa. إذا مين هو يمثل لي الليبيديتي؟ البارتيشن coefficient يعني لازم أعرفه. تتصوروا ثابت هذا لو متغير الكي؟ ثابت لو متغير؟ متغير. ثابت لو متغير؟ من يعني كل مادة نعم فإذا ثابت هو متغير من مادة لمادة بس كل مادة البارتيكل مادة واحد الأسبرين مادة واحد. ليش شلون يدرسوا بالليبيد وبالووتر ويعرفون الكي مادة. زين. السيرفيس اريا متأثر of the membrane influence the rate of absorption. يعني مثلا السيرفيس اريا مالت الديوجينم مو مثل مالت الستومك مو مثل مالت الإليوم مو مثل مالت الجيوجينم. The drug may be absorbed from most areas of the GIT, however, the duodenal area of the small tissue shows the most rapid drug absorption due to شنو قلنا البلاي والماكروبلاي شرحناها بالمحاضرة. So, the thickness of the hypothetical membrane is a constant for any particle absorption site. هي خليها نفسها فالتكنس مالتها واحد. So drug usually diffuse very rapidly through capillary plasma membrane in the vascular compartment. In contrast to diffusion through plasma membrane of capillaries in the brain. يعني ما ممكن الحارة الثكنس مالت الكابيلاري membrane بالبرين لو مالت الانتستين. روح نشوفه. وش يقول لك؟ بالبرين الكابيلاري are densely lined with glial cell. الglial cell تخليه dense هذا. It's not easy to be penetrated. So thickness مالته تختلف. مالت البرين عن الكابيلاري عن مالت الانتستين أو anything. So the term blood-brain barrier is used to describe the poor diffusion of water, soluble molecules across capillary plasma membrane into the brain.
إذا مو بسهولة تدخل water soluble molecule. However, in certain disease مثل meningitis, membrane may be disrupted and become more permeable to drug absorption. هسه احنا شفنا بيها حلقة قبل شوي حكيناها كان membrane مو permeable حكينا يصير absorption. قبل شوي حكينا شيء. بالبرن بالمننجايتس يصير البرميابيلتي تختلف. يعني اكو disease وحالة أثرت على thickness مالت اللايرز normal layers. The passive diffusion is major absorption process for most drug. The driving forces for passive diffusion is higher drug concentration on the mucosal side compared to the blood. So according to the fixed law, the drug passes from high region concentration to the low. وهذا القانون مالته ال dq على dt هي diffusion rate يساوي dAk على h. d هو diffusion coefficient, ال k partition coefficient, ال A surface area وال H thickness multiplied by what? The concentration, the GIT minus the concentration in the plasma. Okay? Yes, because the drug distributes rapidly into a large volume after entering the blood, the concentration of the drug in the blood initially will be very low with respect to the concentration at the site of direct absorption. يقول لك بس انت منهم صار امتصاص تجي تقارن ما بين الجي اي تي والبلازما. البلازما يسوي الكونسنتريشن كلش قليل مقارنه بالجي اي تي. يعني شوفوا كلش قليل مثل البلط، يعني طبعا انت عايش جسمه عايش البلط اللي يشيل هذا الكونسنتريشن من الانتستين ويجي ينقله الى كل انحاء الجسم، كل انحاء الجسم. فور اكزامبل يقول لك الدرج انت تطيب بالمليغرام، من تجيب بيسه تلقى بالمايكروغرام والنانوغرام بالبلط. ليش؟ شو نسمي هاي الحالة؟ شباب. هاي الحالة شو نسميها؟ إذا always first pass effect يمكن تسرع وتليج. قلت الفيرست باس افكت، بس هي الحالة هاي شو نسميها؟ حالة نعتبرها طبعا هي انقاذ عند الإنسان، يعني أنت تدوس بالمليغرام تشوفها بالنانوغرام والمايكروغرام اللي تجي بيس الكونسنتريشن. وأكيد أكو فيرست باس افكت، بس شو نسميها هاي الحالة؟ تعرفون اسمها؟ شباب صباح الخير. sink condition, sink S-I-N-K. فمن ضمن الاشياء تسوي السينك كونديشن مثل ما قال زميلكم مصطفى هو الفيرست باس والديسوليوشن مالت الدرج ويروح للفارماكو يعني السايت اوف مثلا السايت اوف فارماكولوجي او ديفرنت تيشيو بايندينج تو بروتين ميتابولايزد ديسوليوتد. هاي كليتها تخلي الدواء شو يصير بالمايكروغرام النانوغرام. زين. So diffusion coefficient إذا نعرفه هو constant for each drug and is defined as the amount of the drug that diffuse across the membrane of a given unit area per unit time when the concentration gradient is negative. Dimension of D are area per unit time, for example, يعني سنتين مربع للسكند. Because diffusion هي constant, الarea constant مثلا التكنس constant أنا هو اللي هو عشان عندي والبارتيشن constant ممكن هذا كله يتعوض بكونستانت واحد هو سمى البرميابيلتي. إذا ممكن أعوض هذا كله بدي زين وأنا بالأول هاي تقريبا صفر مو النانوغرام هذا مليغرام فرقه وايد فهذا ممكن أعتبره زيرو. The fixed law can be written in this way: permeability multiplied by concentration in the GIT. بس ليش؟ لأن concentration in the plasma could be zero. نقدر نعتبره ممكن be يعني نعتبره زيرو مقارنة بالconcentration عالي مالت GIT. زين. This equation is an expression of first order process. شنو؟ ليش first order شباب؟ لماذا؟ تعتمد على التركيب. لا ما شافوا وجوه هنا جديدة. ايه شباب؟ انتوا لاين اختاروا بنات ولا واحد ما يدخل يحكي ليش فيرست اوردر؟
يعني اكو very first order، اكو very first، سامعين very order؟ ها شباب عليكم الله تجاوبوني، اكو very first order؟ بس عندي ارجعكم صف ثاني كليا؟ اي سوري. شوف يعني شنو فيرست؟ شنو معناته؟ شنو يعني فيرست؟ من يتذكر شنو الفيرست يعني؟ اختار شو سويتي؟ ما يعجبني يعني ما دخلت ولو هي ما تخرج، حتى لو نعرف ما عرفت قبل شوي تعرف هسه. يس بيصير. زين. انت ما على هاي المعادلة. هذا شنو هو هذا؟ هاي المعادلة. هذا شنو هو هذا؟ قبل شوي حكينا، هذا شنو هو شباب؟ concentration. الفيرست اوردر هو concentration dependent. شنو معناته مو concentration dependent؟ تسمعها، لا تفوتها، انت خلدنا. شنو معناته؟ ها؟ بس. هذا الابزوربشن يكون اعلى من الاليمينيشن؟ من اقول this order is او this equation او this case is concentration dependent. What does it mean؟ لا مو مصطفى. الليديز انتم هناك. شنو؟ جماعة خجولين. طلب كذا شباب شوفوا يس بليز. يس بما معنى إذا زاد concentration زاد diffusion. When I say concentration dependent يعني بما معنى إن زاد concentration هيزداد diffusion. Simple. زين الزيرو شنو؟ This is concentration not dependent. ما له علاقة. يكون constant absorbed amount. تمام؟ فهمتوا شباب؟ إذا fixed law هو first order. لأن يعتمد على concentration. اللي مو قلنا هو يعبر عن شنو الفيكس law يا diffusion. الباسيف لو الأكتيف؟ باسيف. والباسيف هو دائما from high concentration to low concentration. So it's first مو zero. تمام؟ خير إن شاء الله. So many drugs have both lipophilic and hydrophilic substituents, يعني عندها two groups. So those that are more lipid soluble tend to traverse cell membrane more easily than less lipid soluble or more water soluble molecule. For a drug that act as weak electrolyte, such as weak acids or weak bases, the extent of ionization influence the rate of the drug absorption. هسه حينتقل إلى شيء ثاني. الايناز من الايناز. هسه حكينا شنو قبل شويه؟ من هو الفيكس لو الباسيف ديفيوجن فور لايبوفيليك موليكيول. بس ما تطرق الى هو هذا ايناز ولا ايناز. حنيجي الى theory of ionized ولا ionization. So ionized species of the drug contains a charge. مو لازم عنده charge negative or positive. And is more water soluble than the non-ionized species. Non-ionized هو يكون more lipophilic, which is more lipid soluble. So the extent of ionization of weak electrolyte will depend on both the pKa of the drug and the pH of the medium in which the drug is dissolved. إذا الionization يعتمد على شنو؟ pKa والpH. شنو؟ pKa مع الدراج والpH مع الميديا. اي مثلا قبل شوي قلت لكم اذا اردتم تحكوا لي عن السوليوشن يا ايكويشن تتحكم بي نويز وذ من اقول لك تحكي لي عن الباسيف ديفيوجن يا ايكويشن تتحكم بي فيكس. فلما احكي لك عن الايونايزيشن يقول لي هاندرسون هازلباك ايكويشن من اثنين ثلاثه تحفظهم. سو الهاندرسون هازلباك ايكويشن بي اتش يسمونه بي كي اي زائد لوج الايونايز على الايونايز. هذا علما للويك اسيد والعكس للايونايز على الايونايز فور وات ويك بيسس. هذه المفروض تعرفوها الايكويشن. يقول لك اني فور ويك اسيد يوفر البي اتش البي كي يوديه على السايد الثاني
البي اتش يساوي لنا بي كي ال بي كي بيجي على السايد الثاني تبقى بس لوب الاينوس على الاينوس حتى نوفر اللوب يصير 10 للاس بي اتش ناقص بي كي ال تبقى فقط الريشيو لان انا اريد هاي الريشيو زين فيجي يعوض 10 للاس بي اتش هذا وين؟ مال البلاد بلازما مال البلازما والبي كي ال 3 ما ندري. اذا هسه وين اسوي الايونايزيشن؟ يا مكان بلازما في البلازما يجي يلعب بالرياضيات مال علاقه هاي الفلازم يطلع 2.5 في 10 سبعة هذا شنو هو؟ نسبة الايونايزيشن هذا شنو الدرج؟ هو الدرج البي كي ال مالته 3 اسيدك دراج مو فورميك اسيدك بي اتش عاليه soluble salts very ionized very ionized الوين ionized بالبلازما زين in a simple system the total drug concentration on either side of a membrane should be the same at equilibrium. Assuming fixed law diffusion is the only distribution factor involved. For diffusible drugs such as non-alipitral drugs or drugs that do not ionize, the drug concentration on either side of the membrane are the same at equilibrium. However, for alipitral drugs or drugs that ionize, the total drug concentration on either side of the membrane are not equal at equilibrium. If the pH of the membrane or medium differs on respective side of the membrane. إذا تغير ال pH النون-alipitral حتكون اختلاف بالconcentration for sure. ما عندك الاليبيترولات. زين. So for example, consider the concentration of salicylic acid pK3 in the stomach with pH 1.2 as opposed to its concentration in plasma pH 7.4. بس ايش بها قبل شوية احنا؟ فشو اقول لك هسه شوف والله هذه المعادلة. هسه هو هذا البي كي مالته جديد 3 بالستومك شلون يصير ايونايزيشن مالته؟ قليل لو هواية؟ قليل. قليل. بس هو مين يحسن مين؟ بالان ايونايز. الان ايونايز شو يصير له؟ absorption. هاي وين absorption؟ بالبلازما. البلازما شو الايونايزيشن مالته؟ سريع. فشو يصير له؟ يصير له طبعا الايونايزيشن سريع حياة الدم. فيصير دائما الطفلانة نقص. هذا بسرعة يجي ياكل. possibly هذا عالي وهذا يوصل من يوصل هذا يصير الدرايفنج فورس يصير اعلى. كل ما يزداد الفرق كل ما الدرايفنج فورس يصير اعلى. فنقطع اعاز يصير شنو عندك؟ ايونايزيشن. وانا ايونايز يصير عندك هاي البالانس everything imbalanced. يعني ما دام هذا عندك السيجنال رايح جاي لازم يصير في مرحلة equilibrium. تمام؟ فهذا في حالة وين؟ عند بي اسيدك وبالمعدة. ليش ما تبعد؟ زين بالبلازما بي اتش 7.4 كان عندي هاي الريشيو بس بالجاسك بي اتش صارت الريشيو كلش قليله مالت الايونايزيشن نفس طبقها المعادله. فهذا الجدول شوف هسه الدرج هو هذا الاسيدك درج البي اتش 1.2 1 في حاله هو الصوت الايوناز مالته 0.015 التوتال جمعها بالبلازما ايش قد؟ اذا هو هذا absorption مالته سريع. شوف الكونسنتريشن مالته عالي بالبلازما مو؟ اعلى من ما موجود بالانتستين او بالستومك مو الانتستين. تمام؟ نتيجة الثيوري مالت الايونايزيشن. So pH affects the solution of salicylic acid and its salt across cell membrane. So it is assumed that the acid is freely permeable and the salt RTO negative is not permeable across the cell membrane. بما معنى افترض انه الايونايز بحصل له absorption بس النون ايونايز هو حاصل له هذا دكتور هذا حكي المفروض بس بالمعده لان الامعاء قاعد يوصل. طبعا وهذا هو preferable احنا عندنا حسب هسه شنو هذا؟ سالسيليك اسيد. سالسيليك اسيد لازم التست اللي يسوي روتيشن. اي لانه روتيشن. يعني ذاك ليش هو يسوي روتيشن؟ انت good absorption من عندك. هو not preferable. So in this example, total concentration of salicylic acid at equilibrium هو بالاكوليبريم 25,000 مرة greater than that on the stomach. هاي الجملة كلش مهمة شباب. يا ريت تنتبهون عليها.
انه at equilibrium، وهو يعني هو حتى الاكوليبريم 25,000 مرة أكبر من هذا at equilibrium. إذا شباب من أقول لكم equilibrium it doesn't mean the same concentration، لا. حالة الاكوليبريم طبعا هاي من حالة الايونايزيشن، وغير حالات بنسوي الاكوليبريم، البروتين بايندينج بنسويها، تمام؟ فالاكوليبريم it doesn't mean the same concentration، لا هاي في حالة اكوليبريم، هسه هاي 25,000 مرة أكبر وهذا واحد. زين. So according هيسموها pH partition hypothesis. The pH on one side of the cell membrane differs from the pH on the other side of the membrane. Then the drug weak acid or base will ionize to differ the different degrees on respective side of the membrane. The total drug concentration ionized plus non-ionized on either side of the membrane will be unequal. ما بيساوي concentration، هاي قلناها at equilibrium ما بيساوي concentration. And the compartment in which the drug is more highly ionized will contain the greater total drug concentration. المكان اللي يصير هاي ionization هو اللي يحتوي highly concentration. تمام؟ مثل ما هذا الاكزامبل شفناه وقت الساس الاكسد 25,000 مرة أكبر من الستوما بالبلازما، ليش؟ لأنه هو highly ionized بس هو in equilibrium. For these reasons, a weak acid such as salicylic acid will be rapidly absorbed from the stomach, whereas weak base such as quinidine will be poorly absorbed from the stomach. ليش؟ رح يصير ionized. حصير ionized. weak base بالستومك حصير ionized. هو زين إله؟ حكينا عن weak base مو؟ هاي سالفة الweak base أكيد شيء حجيب من الامتحان عندك، حجيبها لكم. Discuss with yourself and with your friends about the weak base behavior in the GRT. زين. هسه احنا هاي النظرية حكيناها، شنو هي؟ كم نظرية هسه حكينا احنا؟ كم نظرية؟ حكينا nature of the cell، حكينا البايوبيك ممبرين، حكينا الفلويد موزايك موديل، التقسيم، حكينا البي اتش بارتيشن هيبوثيسيس. هاي سالفة فاكتور ثاني يخلي الدواء يروح في مكان آخر ما يروح غيره. So other factors can influence the drug concentration on either side of the membrane هو affinity. Affinity of the drug for a tissue component, which prevent the drug from moving freely back across the cell membrane. Affinity تخلي الدواء يروح المكان وتمنعه من يتحرك باقي. حطيكم example من الحياة يعني. يمكن سامعين انتم، اعطوني الملك فيصل، يعني لو سامعين انتم اكيد كانت دارسينها. الملك فيصل الاول مات مسموم. شلون عرفوا السن مالته؟ بالارسنال. شلون عرفوا؟ الارسنال عنده افينيتي عالي وين؟ بالشعر وبالاظافر. فمن يجون ياخذون يعني التشو يبون هنا هايلي كونسنتريتد. هذا شنو هو يسموه؟ هذا الافينيتي. يعني هذا هالماده وين ورقه البلاس تتركز بالشعر وبالاظافر حتى يعرفون شنو صار له ابزورب، يعني شنو ماخذ قبل يومين ماخذ السم قبل 3 ايام فالشهر من حسب الجروث مالت النيلز والشعر. فهذا يسموها الافينيتي، يعني هذا ما راح غير مكان، راح على الشعرايه والاظفر. So this is called affinity. كل دراج له affinity عن الأخرى أو أي مادة بالعالم. زين. For example مثلا عندنا الدايكيوميرول binds to plasma protein. الديجوكسين binds to tissue protein. زين. In each case, the protein bound the drug does not move freely across the cell membrane. أي شيء bound يظل بس يفتح ما يعبر. هذا مثلا هاي عنده affinity. Drugs such as مثلا clonidine are very soluble and will partition into fat tissue. يعني هاي الافينيتي مالتها تودي لنا للفات tissue. So drugs such as الادشن drug مثلا tetracycline. So complex والكاليسوف وين تروح؟ بالبوز والتيوبس. لذلك احنا ما نعطي للاطفال، نعطي الاطفال 12 سنة
الجوله تطلق التساهل. So in addition, بعد شنو عندي؟ Finally, drug may concentrate in tissue due to specific uptake or active transporter process. Such a process has been demonstrated for iodide, with thyroid gland, fat tissue. البوتاسيوم intracellular water يعني هذا الافينيتي actively. لكن شنو كان passively؟ هذا الافينيتي شنو actively مثل الايودايد، الفاسيليشن على الكلورايد، الكاتيكولامين بالادرينرجيك ستورج سايت او بالتشو الخاصه فيه. بس شنو هذا يصير؟ actively. زين. Such a drug may have a higher total drug concentration on the side where binding occurs, yet the free drug concentration that diffuses across some membrane will be the same on both sides of the membrane. Instead of diffusing into the cell, drugs can also diffuse into the space around the cells as an absorption mechanism. In partial drug absorption, drug molecules smaller than 500 molecules diffuse into the tight junction or spaces between intestinal epithelial cells. إذا بدل ما يروح خلال الخلية ممكن interstitial space الآخر والفلويد راح يروح منا ومنا between cells وهذا ما يسمى شنو؟ paracellular. هسه وين حنوصل؟ للكارير. أعطيكم 5 minutes؟ رست يعني بس تحجون بين عندكم وواحد يطلع أولا نوري. تمام كملنا. Theoretically, lipophilic drug may pass through the cell or go around it. If the drug has low molecular weight and is lipophilic, the lipid cell membrane is not a barrier to drug diffusion and absorption. lipophilic small molecule لا تفكر هاي السيل membrane barrier يكبر، هذا مشكلة. In the intestine, drugs and other molecules can go through intestinal epithelial cell by either diffusion or carrier-mediated mechanism. يا هذه يا هذه. ليش؟ عشان تذكرون؟ عشان في المحاضرة intestines very rich with a lot of things. Numerous specialized carrier-mediated transport systems are present in the body, especially in the intestine. موجودة carriers بكل مكان، وخاصة شنو؟ هالintestine العظيمة. هنجي شوي بالactive transport. Is a carrier-mediated transmembrane process that plays an important role in GIT absorption and renal and feeder secretion of many drugs and metabolites. إن شاء الله من نوصل للرينال هنشوف الactive carriers هناك. So a few lipid insoluble drugs that resemble natural physiological metabolite مثل 5-FU, 5-uracil, هذا anti-cancer, are absorbed from GI tract by this process. A few lipid insoluble drugs that resemble natural physiological metabolite. تشبه natural metabolite وين حيصير لها absorption؟ نفس الكارير. So active transport is characterized by the transport of the drug against a concentration gradient that is from region of low to the region of high concentration. يعني هسه اني بيقول لك الفات FU هو يصير بالاكتيف ترانسبورت مو؟ يعني يحتاج كارير والكارير from low to high. هي زي ما قلت هو تو ضايع الدول، ليش اعتبره from low to high؟ يستهلك طاقة يعني يعتبروه هيك. هسه انا بقول from region of low concentration to the high مو؟ عكس الانجريدينت. هو هسه زي ما قلت ال 5 FU. نعم. يعني جزء اصلا موجود بالجسم بتاع ال 5 FU؟ اي. هو الناتشرال ميتابولايت مالته. إذا something إذا كون قلت لكم أي شيء موجود بجسمنا هو ويش ترانسبورت اكتفلي. يعني أنا قلت لكم هاي ملاحظتي العامة، أنا ماني سبيشالست ولا اكسبرت بالبايوفارماسي. فهو هنا يعتبر جسمك هو الهاي كونسنتريشن. وش بتاخذ أنت من عنده هو يعتبر اللور كونسنتريشن، تمام؟
يعني هو المفروض اني اسوي حبايه توني ماخذتها، الحبايه زين ليش صارت هسه تعتبر لو؟ لان ما موجود في جسمي هو يعتبر الهاي كونسنتريشن. ميلي هذا ممكن نفتهمه بهاي الطريقه. So therefore there is an energy consuming system. In addition, the active transport is a specialized process requiring carriers that bind to the drug to form a carrier-drug complex. Carrier-drug complex. هذا الكومبلكس shuttles the drug across the membrane، تسحله وتشيله وين خلال الممبرين، بعدين dissociate the drug on the other side of the membrane. إذا أكو association أو dissociation. إذا لازم عندك قابلية يصير عندها associate بعدين يصير dissociate. وهاي قصة لخة. القصة لخة يحتاج لها إن شاء الله تاخذ PhD مالتك. حتاخذون أنتم هذا ما تاخذون غير شيء، تاخذون ماجستير معكم والدكتوراه بهذا. زين. The carrier molecule may be highly selective for the drug molecule. إذا كانت highly selective so drug structurally resemble a natural substance that is actively transported, then it is likely to be actively transported by the same carrier mechanism. إذا الدرج اللي احنا معظمها يشبه المادة ممكن جسمنا. So they have shared the same carriers that associate with this carriers حتى يسمون هذا complex. زين. Therefore, drugs of similar structure may compete for site of absorption of the carrier. Furthermore, because only a fixed number of carriers molecules are available, when the binding site on the carrier may become saturated. إذا الإنسان عندي fixed number of carrier لو unlimited number. Fixed number 100 ألف حصل وين بالنورمال كيس. شو الشباب حتى اجوكم وياي يعني لا تروحون بعيد. اعطيكم اكزامبل يعني دائما يشوف مشكله الطالب يشوف الماده النظريه ما لها اكزامبلز. مثلا انا كان بالبي اتش جي مالتي كنت اشتغل على البنكرياتيك كانسر. فمن ضمن الاشياء اللي كنت بحوش بالكيسات unfortunately انه اكو هوايه بيشنت ما عندهم ترانسبورتر الدواء مالته جونسايتيلين هو ستراكشرلي يشبه احد الدي ان اي مالتنا بيس. فمشكلته ما عنده كارير هذا البيشنت، يصير عنده طفره وراثيه، هاي الكاريرز ما موجوده عنده. يعني الدواء اللي حندخل في كل الخليه يحتاج الى كارير، هذا الكارير ما موجود لطفره وراثيه، تمام؟ يعني هاي الكاريرز اللي يكون لازم ثابته، مرات ما تلقاها عند بعض البشر، اكو طفره وراثيه ما عنده، فالدواء ما ينتقل له، يفر وما ينتقل له. إذا حيصير احتمال saturation يحتاج إلى إنه يسوي optimization للدوز. أنا أحكي على هذا الفيجر بس حنحكي هذا حافظ المعلومة نعقب عليه. So comparison between rate of drug absorption and the concentration drug at the absorption rate is shown in هذا الفيجر. Notice that for a drug absorbed by passive diffusion, rate of absorption increase and a linear relationship. يا linear الأي الأي مو هذا الفكرة الفاطم هذا اللينير فهذا شنو هو؟ passive. Is there the concentration? Is there the diffusion? ماكو شيء موقوفه. زين. In contrast, when drug is absorbed by a carrier-mediated process, the rate of drug absorption increases with drug concentration until the carrier molecules are completely saturated. For higher concentration, the rate of the absorption remain constant or zero order. زي احنا قبل شوي حكينا ويا احد الشباب هنا شنو من قال لي عن الفيرست اوردر، هسه شلون طلع لي الزيرو اوردر؟ وين الزيرو اوردر هنا؟ ها؟ وين؟ يوم كله لو جزء من عنده. الخط الحديد. بالبلاتو. ليش؟ ثابت. احنا قلنا الزيرو هو كونستنت. زين شباب. مع انه ان شاء الله كل سنه يصيرون فارماسيست، يعني كيف اذكركم هاي النقطه حتى تتحملون مسؤوليه. هسه هذا عنده مشكله بيه؟ لا. يشيل المشكله. هاي لا المشكله هنا. هسه اعطيك اكزامبل وين تصير المشكله؟ نجي على الدراجات اللي هي مالتيبل دوزز عندها، مثل شنو عندنا؟ بالصيدليه. مثل بروبانول عندنا 10 40 80 مو؟ بعد ذكروني
متفورمين اعتقد 600 150 مو؟ اكو عندك 700 بعد ها؟ ماكو خصم؟ عفوا؟ اي 7 ونص 15 اكو وايد دوزات، هسه انا اجيب لك الدوز بما معنى. انا اذا هذا التركيب هو اي طبعا ما اعرف شنو التفاصيل لان كل دواء شنو له قصته، ما دام اني انطي ويصير له ابزوربشن ما عندي مشكله. يعني اذا اعتبر هاي 7 ونص نحكي على زاويه وهاي 15 اكو مشكله عندي؟ على اساس سويت 30 ما دام هو تركيب. المشكله وين يصير عندي؟ لا إذا أنا 7 ونص هنا، هذا هنا شنو هنا؟ هذا كل ما زيد الكونسنتريشن يزداد. بدأ شوي الحين، بدأ شنو يصير سايز؟ نظام تبدي قبضت الكلية. زين؟ وانقبضت الكلية. سو اكو جوا فريق يفتح. إذا أنا 15 خاف أنطيها. ليش لا أوصل هنا؟ عشان ليش تفتح بس؟ من 15. الدواء متى يصير ابزوربشن يفتح؟ يفتح لا يطلع احتمال. إذا عندك مشكلة يعني. فانت معناته كصيدلاني بحسب التزيين. فليش اخاف؟ اخاف من هاي المنطقه. شباب لازم يعني هاي لازم تفرزها انه انت من ضمن دوزز تخاف من الساتوريشن، لازم الدوماتيك تعرفها. يعني مثلا الميتفورمين is very highly transported by carriers. بالكاريرز جاءت النقل بالكاريرز ويطلع بالكاريرز very highly water soluble. عنده مشاكل، ليس عنده مشكله بالرينال سيستم، ما عنده مشاكل، عنده طفره بالاحد الترانسبورتر، فشو بدك تدور؟ ما حي متصل. فاذا الدوز يجب ان تراقب، لا دوز فعلا هي بهذا المكان، اذا كل الدوزات ال7 ونص ولا 15 على سهليه، اذا هنا ما عندي مشكله، ولا حتى هنا عندي رجع بس اوصل هنا ازيد الدوز، ازيد يعني 15 اسوي 30 ابدا. وعيتوا شباب شو الفرق بين انه الاكتف والباسيف؟ حسب الدوز. زين دكتوره هو من يصير ساتوريشن غير بعدين الدواء يرجع يمر ويجي بداله الدواء. ليش؟ حسب الاسوشيشن، حتى هاي قصه ثانيه، الاسوشيشن بس اللي يزبون يعني الاسوشيشن يصير كلش عالي. اما يفوق نفس الاسوشيشن بطيء، حسب هاي قصه ثانيه، قصه البروتينات اللي ان شاء الله حتدرسوها. انتم حتدرسون 2 كيسز تعطون تدرسون البروتينز والبايوفارماسي. ان شاء الله بالماجستير ما تكون دكتور، ما تروحوا منا ومنا ابد. ذنب اثنين ما عندي بالعراق. زين؟ هسه فرضناها شنو تاثير الدوز ولا الاكتف والباسيف؟ طيب. يجي نمشي على facilitated diffusion. Facilitated diffusion is also a carrier-mediated transport system, differing from active transport in that the drug moves along a concentration gradient, move يعني from region of high drug concentration to region of moderate concentration. Therefore, this system does not require energy. However, because this system is carrier mediated, لازم عنده carrier. تاجي carrier. So it is saturable and structurally selective for drug and shows competition kinetics for drug that's similar structure. إذا هو قد تكون هنا الدرجز اللي هي ما تشبه جسمنا. تنتقل from high concentration بس تحتاج carrier. تمام؟ إذا نسميها الكومبيتيشن، إذا كانت أكو أدوية في الشارع تاخذ نفس الكاريرز يسمى ساتوريشن. نيجي على الكارير ميديتد انتستينال ترانسبورتر. حكينا ترانسبورتر، احنا في شنو هذا؟ تذكروها شباب؟ حكينا عن ترانسبورتر، يا ترانسبورتر حكينا على بعد. هسه حنحكي مرة عن تذكروا. البيتا افلكس. شنو؟ افلكس. ايه هي؟ هو بيك جاكوبلو. تيجي زين. I represent in the intestinal brush border. الكارير وين موجودة بالبrush border and basolateral membrane for the absorption of specific ions and nutrients essential for the body. موجودة بالبيزولاترال وهذا موجودة بالابيكس بأي مكان، بس هسه هو شارح عن البيزولاترال. زين. Many drugs are absorbed by these carriers because of the structural similarity to nutrient substrate. So a transmembrane protein or P-glycoprotein (PGP) has been identified in the intestine. هو موجود في غير مكان بس هو سأحكي شوي عن الintestine. هذا شو يسوي؟ PGP appears to reduce apparent intestinal epithelial cell permeability from the lumen to blood for various lipophilic
or cytotoxic drug. Other transporters are also present in the intestine. For example, many oral cephalosporin are absorbed through amino acid transporters. يعني روح على الامينو اسيد روح على نفس الترانسبورتر تنتقل بين الامينو اسيد. مثلا السيفازولين a parenteral only cephalosporin is not available orally because it cannot be absorbed to a significant degree through this mechanism. يختلف عن باقي السيفالوسبورين، ما عنده افينيتي لهاي الامينو اسيد فما ينتقل. تمام؟ يحتاج لك تعطيه بارنترال يحصل. نجي على الفيسيكولار ترانسبورت. Vesicular transport is a process of engulfing particle or dissolved material by the cell. Pinocytosis and leukocytosis are forms of vesicular transport that differ by the type of material ingested. So pinocytosis refers to the engulfment of a small soluble fluid, while phagocytosis refers to engulfing of large particles or macromolecules, generally by macrophages. طبعا هذا السيستم انسى نحكي يجي عنده سايتوتوبيك بس ما تتصور يلعب لعب وين يشتغلون الفيتامين انتي كانسر. سووا ليميتيشن شغلهم. يعني يسوي انجلفن. اي موليكيول فوق ال100 ينجلفن. هاي معلومه لك حتى تعرف هذا التحكي لما نحكي مو مثل شيء ماخذين الفيزيولوجي كله احلاسي، بس حقيقه هذا السيستم يلعب لعب بالادويه. خاصه بجماعه الادويه طول الانتي كانسر، اي شيء فوق ال100 ينجلفن. طبعا هو يحميها من ليش؟ يعني يسوي فلتره جسمك بارتكل ساس ما تعبر هو يسوي لها انجلفنج، بس مع ذلك اكو ادويه تحتاجها توصل وياخذها. سو هذا الفيجوسايت سيستم والفيجوسايتوسيس والاندوسايتوسيس هي از ريلي بلاينج رول بالادويه خاصه انتي كانسر. زين endocytosis and exocytosis are process of moving specific macromolecules into and out of cells respectively. During pinocytosis or phagocytosis, the cell membrane indignates to surround the material and then engulf the material, incorporating into the cell. Subsequently, the cell membrane contains the material from a vesicle or vacuole within the cell. يعني يوم ياخذه يوم يطلع الماتيريال. So, مثلا vesicular transport is the proposed process for the absorption of orally administered سابين بولي فاكسين and virus large protein. يعني مرات طبعا هم شافوها وصلنا الى مجال يقدر يصور لك عمليه الفيجوسايتوسيس. سو انتقال هاي الفاكسين للجسم عن طريق الاورالي عن طريق هاي البروسيس. يقول لك هي هاي البروبورس ميكانيزم، لا هي باسيفلي ولا هي شو اسمه اكتفلي ولا كاريرز، لا هي واثقه لان هي لارج بروتين. زي شلون دخلت عن طريق الابسوربشن اوف ذا فيسيكولار ترانسبورت. زين دكتوره هو البروتين شلون اصلا صار له امتصاص في المعده؟ شلون صار له اصلا امتصاص في المعده؟ يجوز ما يتكسر. نحن يجوز نسوي له كود. هو بالعاده شباب ما دام حكيت هاي الحكايه حتى اعطيك اياها اكو اشياء مو فوق مستوى. هاي المرحله انت ما تدرسها، هي نسميها تجليتد، فد بي اي جي نسوي له سنتسج. يعني مثلا هذا الفاكسين يتفق في الجروب وياه، هي مو الغايه بركي مو انا بركي مو الغايه من عنده فد شيء، الغايه من يحافظ عليه حتى لا يسوي ستريك كندل افكت، حافظ عليه من حتى يصير له ديستركشن او يسوي له بروتين ما في سبب. بس البروتين يبدون يطورون اموره باكثر من طريقه. يعني ايش بقى هذا السؤال؟ حقيقي. An example of exocytosis is the transport of a protein such as insulin from the insulin producing cell of pancreas into the extracellular space. يعني هذا الانسولين سبحان الله ايش نحس حتى بالسكريشن مالته is not easy. يعطي للبلد ومن هو الانسان فقط هاي الغده يجي يعاني ولازم ياخذ انسولين. So insulin molecules are first packed into intracellular vesicle and then fused with the plasma membrane to release the insulin outside the cell. يعني حتى لما تتحرك لازم يصير لها هاي العملية to be packed then to release outside by this process. تمام؟ نجي على البور اللي هي convective transport. طبعا هاي كلش تدرس حاليا لأن اكو شغل انتقال لبعض الأدوية عن طريقها. So
So very small molecules like urea, water, sugars are able to cross cell membrane rapidly, as the membrane contains channels or pores. Our body is very perfused. كل السيل membrane perfused، فليها channels. ممكن نحن اكو 10 و50 و70 حسب يا theory diffusion mosaic theory. So such pores have never been directly observed by microscopy. The mode of drug permeation through aqueous pores is used to explain renal excretion of the drug and the uptake of the drug into the liver. يشوفون شلون تنأخذ هاي الأدوية by these two organs، يقول لك ماكو غير بالبول، حتى باللون، حتى باللون يقول لك by this mechanism. Certain type of protein called the transporter protein may form an open channel across the lipid membrane of the cell. هتشان عليها الموزايك اكو بروتين موجود هو ووتر سولو فيجي يشيل الووتر سولو molecule يسوي كانه channel. فسمول molecules including drugs move through the channel by diffusion more rapidly than other parts of the membrane. تمام؟ نيجي نحكي على آخر وحدة ion pair formation. سترون الالكترولايت. كنا نحكي وين؟ نحكي والله هي من الالكترولايت. هسه نحكي على سترون. Are highly ionized or charged molecules, such as the quaternary nitrogen compound, with extreme pK value. Strong electrolyte drug maintain their charge at all physiological pH value. يعني يدرس البي اتش كلها هو ionized. زين؟ شلون تذكروا ايش حكينا على وياهم يدرسها؟ حكينا على بديك المحاضرة. خليكم يا هذا سؤالكم بس ربطوا محاضرة ومحاضرة. شلون يعرفوا هذا أي ناس؟ درس different pH. تذكرون شوفوا هذا حكيناه. زين. Their charge at all physiological pH values and penetrate membrane poorly. هي charge. عرفنا الcharge تكون هي penetration مالتها أقل. So when the ionized light linked up with an opposite charge, وش يسوي؟ أربطه opposite charge ion. So ion pair is formed in which the overall charge of the pair يسوي neutral. زين عادلة والشيء الثاني. هالneutral drug complex diffuse easily من charge. النيوترال أحسن من charge فيصير له diffusion أسهل خلال الممبرين. For example, formation of ion pair to facilitate drug absorption has been demonstrated with propranolol, a basic drug that forms ion pair with only acid, and quinine, which forms ion pair with hexyl salicylate. إذا معنى يعني هسه أنت لو propranolol شو أقول له أخذ المريض أقول له أخذ قبل الأكل ولا بعد الأكل؟ يجي حالة. ها؟ ممكن الفات ثينكس لان انت بعد الاكل يعني عندك فات ثينكس فتزيد احد هاي الاويلات مزيد الابسوربشن يسوي لك كومبلكس. تمام؟ فهاي طريقه مطلوب لزياده الابسوربشن. اذا كان الدراج از اولويز تشارج فيسوي لك كومبلكس حتى يخلوه نيوترال حتى يقللون التشارج مالته. هسه عندي بدون نقول على